Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir mes chers élèves, comment allez-vous? J'espère que tout le monde va bien. Alors aujourd'hui, on va commencer une révision qui sous-tourne toutes les cours, soit les cours antécédents, soit les cours précédents. Et aujourd'hui, on va réviser une nouvelle leçon, ce qu'on appelle localiser dans l'espace, la page 118. يعني كنحدد واحد الموقع في الفضاء، تحديد موقع في الفضاء، كتحدد واحد الموقع. أنا غادي نشرح لكم mais à condition de devez concentrer avec moi quand je vais expliquer et quand vous n'avez pas compris quelque chose, vous devez me consulter tout de suite, d'accord? C'est que je suis actif toujours avec vous. On va commencer la lecture. Ala barakatillah. Localisé dans l'espace. تحديد موقع في الفضاء. دونك هنا هذا الدرس هذا غادي نهضروا على شي حاجه في الفضاء dans le cosmos في الكون. Mais en avant on va lire la lecture. Quel spectacle fantastique! Je regarde les étoiles autour de moi, ils sont immobiles devant mes yeux. Seule la terre bouge, je peux m'éloigner du viso. Aller à sa gauche, à sa droite derrière lui, je peux même voler devant lui. C'est merveilleux de se promener là-haut. Donc, je vais lui expliquer les seins de ce texte. Quel spectacle fantastique! ما هذا المشهد الرائع. Je regarde les étoiles autour de moi. كنشوف النجوم دايرين بيا. Ils sont immobiles. ما كيتحركوش. ديك النجوم ما كيتحركوش devant mes yeux. أمام عيوني. Seule la terre bouge. إلا الأرض، يعني الأرض الوحيدة التي تتحرك، بوج هي تتحرك. Je peux m'éloigner du viso. نقدر نبعد على لو فيزو. نقدر نبعد على لو فيزو. شكون هذا اللي غيبعد على لو فيزو؟ هو مسيو لاسترونوت. لاسترونوت هو رجل الفضاء، رجل الفضاء. دونك هادي عندنا هنا لاسترونوت وعندنا هنا لو فيزو السفينه. دونك هاد السفينه غتكون سفينه فضائيه. الي اساغوش يعني مشى لليسار، اسادغوا مشى لليمين، ديغيغ لوي. وراءها شكون هاد ديغيغ لوي؟ ديغيغ لوي هي مورا السفينه، يعني مشى مورا السفينه. سيكو في الفضاء ما كايناش الجاذبيه، انعدام الجاذبيه. نقدر مثلا حنا الا طلعنا للجاذبيه ولا نقصنا ما كنطيحوش، يعني كنبقاو كنهبطوا بشويه. الا لاحظتوا يعني ملي ما كتكونش الجاذبيه، واخا مثلا هاد الستيلو كنسيبو كيبقى كيهبط بشويه، ما كي يعني ما كيطيحش بحال هكا. علاش دابا طاح؟ سيكو كاين الجاذبيه. On va continuer. Je peux même voler devant lui. نقدر نطير قدامها، يعني يقدر يطير قدام السفينه ديالو، ما يبقى له حتى شي حاجه حيتاش ما كاينش الجاذبيه. انا كنشرح الشروحات يعني الفوكابولا كلمه كلمه. حاولوا تسجلوا معايا بالقلم باش ما تقولوش الاستاذ كيبقى يعني كينزل علينا غير بالفرنسي. سي ميرفيو دو سو بروموني لاو. كم من الروعه ان نتنزه في الفضاء. لاو هو الاعلى، لاو هو الاعلى. Et voilà mes chers élèves, j'ai terminé l'explication des seins de ce texte. Donc le texte parle d'un vaisseau spatial qui est conduit par l'astronaute qui nous a mis plusieurs d'espace. Je veux le répète. Le texte parle d'un vaisseau spatial. النص يتحدث على الفيزو سباسيال. الفيزو سباسيال هي السفينة الفضائية qui conduite اللي كيسوقها par l'astronaute اللي كيسوقها ديك الرجل الفضائي qui nous a mis اللي كيحدد لينا بليزيور ديسباس، كيحدد لنا بزاف د المواقع. ديك المواقع غادي تجبدوهم لي من النص. دونك هادي انا كنشرح لكم درت واحد لي فور، ونتمنى انكم نتوما تخرجوا لي التمارين حيت كيبان لي كلشي مفهوم. كنشرح بواحد لا فاصون تري سامبل. Je vous lis les questions suivantes. Se lit les expressions qui indiquent les différentes positions de l'astronaute par rapport au viso. غادي نسطروا على المؤشرات اللي كتدل على الوضعيه د الاسترونوت ديال ديك رجل الفضاء اللي كاين حدا لو فيزو، حدا ديك السفينه. j'ai dit déjà que l'astronaute est sorti au viso. خرج من ديك السفينه. ملي خرج ديك السفينه فين مشى؟ هذيك ديك فين مشى هي اللي غادي تعدلوه، غادي تدوروا عليها، غتوتورنيو عليها. داكور. Comment s'appelle dans cette suite d'adjectifs؟
شنو كيتسماو هاد لي زادجيكتيف المتتابعه اون arabe qu'est-ce qu'on appelle cet adjectif qui marche dans une manière suivre شنو كتسمى هذا يعني هاد الصفات اللي كتمشي بالتتابع اللي كيكون بيناتها الفصيله قريتها لكم ديجا لي زادجيكتيف اللي كتكون متبوعه فصيله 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 كتكون فيها واحد لا سويسيف كتسمى لادجيكتيف كنت قريتها لكم كي سيباري بار فيرغول كتكون يعني كتكون مفروقه بالفصيله راه ديجا قريتها لكم من حتى شي واحد ما يغلط فيها غادي تقراو جو روتيان دونك جو روتيان راها سهله غادي تقراوها نتوما ما نضيعوش فيها الوقت دونك بالمختصر المفيد الدرس ديالنا هو هذا حيت انا كنقري في هذا الكتاب ما كنقري في باركور ما كنقريش في ميزابرونتيساج يعني في المدرسه فين كنكون عندنا اغوش في يساري devant امام derrière وراء près بالقرب اكوتي دو اكوتي دو مثلا بحال هاد الشارجور باغ اكزومبل هاد الشارجور كاين اكوتي دو موا في الناحيه ديالي يعني جا هيدا ادغوا في يساري السو يعني السو هي تحت دي سو هي فوقي دون في دي دون هي في اوسي يعني كتكون لداخل اون فاس دو باغ اكزومبل غنمشيو للتمرين الاولى في كوريسبوندر لي زاكت دو بارول او سيتوياسيون دو كومونيكاسيون كوريسبوندونت غادي نربطوا الهضره كل عباره غنربطوها بالعباره الصحيحه لو فولور السارق سي كاشي مخبع ديغيير سيت ارب مخبع من مورا هاد الشجره لا فراز نيميرو 2 apporte moi mes lunettes عطيني النظر ديالي s'il te plaît الله يخليك elles sont au fond de tiroir de mon bureau كاينين في وسط المجر اللي كاين في البيرو ديالي l'hôtel que vous cherchez est juste الاوتيل اللي كتقلب عليه كاين بالضبط او كوان دو لا دوزيام غو اغوش غتجبرو في واحد في الشارع الثاني اللي على اليسار غنمشيو لا سيتواسيون دو كومونيكاسيون عبارات التواصل ان باسون انديك ان ليو ان توريست واحد السيد من الماره كيوري واحد المكان لواحد السائح يعني كيوري له شي موطع ما عرفوش ان تيموان ان بوليسيي لي تيموان هما الشهود الشاهد مع يعني الشرطي ان ماري اسا فام الزوج مع زوجته داكوغ دونك غادي تربطوا كل عباره باختها وبالتالي حتى الدرس ديالنا غتعدوا لي التمرين الاول والتمرين الثاني وغادي غتجبدوا لي لي زيكسبرسيون دو ليسباس داكوغ غتجبدوا لي داك لي زيكسبرسيون ان بار ان وغادي كل واحد غيكتب لي ورقه وغادي يصيفطها لي في الخاص ولا في الجروب. J'espère que vous avez compris mes chers élèves. ولا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تصردوا لي نشرح لكم شي حاجه ما فهمتوهاش. جو بونس كو يعني شرحت بطريقه مبسطه جدا باش تفهموا طريقه يعني اللي هي واضحه très clair et bonne chance et bon courage